خيمة بها يا سحب المدايب، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحب المدايب. محاضرة الليلة مع فضيلة الشيخ مشعل العتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله السميع البصير الودود الغفور الصبور الشكور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، مؤمن محسن عفو غفور، للأذى والجحود والافتئات، خالق رازق سميع مجيب، ويداه تفيض بالأعطيات، مستو فوق عرشه في علو، وقريب بجوده للعفاة، ليس شيء كمثله فهو رب، من يضاهيه في صفات وذات، ليس شيء كمثله فهو رب، من يضاهيه في صفات وذات، إنه الواحد الذي لا يضاهى في معاني أسمائه والصفات، إنه الله سلوة وضياء في سماء العباد والعابدات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحت له السماوات والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إن الله عليم بما يفعلون. وأشهد أن محمد بن عبد الله عبد الله ورسوله، قد تمم الله به مكارم الأخلاق، حتى غدا بنوره الإظلام في إشراق، وفي هداه أصبح الشتات في تلاق، صلى عليه الله ما سهر الدجى وما لاح في الآفاق من هديه الفجر، وصلى الله على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أشكر الإخوة الذين قاموا على هذا المكتب التعاوني المبارك، والذين قاموا على هذا المخيم المبارك الذي له سنوات وهو من أروع إلى أروع. وأشكر كل من ساهم ودعم وشارك وحضر، وأسأل الله يثبتنا وإياهم على طاعته. الحياة عباد الله، الحياة إما نعمة للإنسان أو نقمة عليه، الحياة إما للإنسان وإما عليه، تمر ساعاتها، تمر لحظاتها، تمر أيامها وأعوامها، تمر على الإنسان فتقوده إلى المحبة والرضوان، تمر على الإنسان فتقوده إلى المحبة والرضوان حتى يكون من أهل الفوز والجنان، أو تمر عليه فيكون من أهل النيران. الحياة عباد الله معناها كل لحظة تعيشها وكل لحظة تقضيها حياة، طالما أبكت أناسا وطالما أضحكت أناس. الحياة عباد الله امتحان وابتلاء، ففائز برحمة الله سعيد، ومطرود من رحمة الله شقي طريد. حياتك يا عبد الله، حياتك إما أن تقربك من الله وإما أن تبعدك عن الله. الحياة عباد الله إما أن تكون على ثبات وصلة بالله، وإما أن تكون متبعا للشبه والشهوات. حياة إما أن تغتنمها لله، وإما أن تفرط وتسوف في جنب الله، فيباغتك مفرق الجماعات ويباغتك هادم اللذات. اسأل نفسك يا عبد الله، اسأل نفسك عن ليلك ونهارك، عن وقتك وعمرك ومالك، نعم تتقلب فيها برحمة الله. اسمع أولئك المرضى الذين يتأوهون ويصرخون وأنت تفرط ولا تبالي بسخط الله. يسأل البعض عن الصلوات، يسأل البعض عن الصلوات فنردد يا حسرتا ويا حسرتا، ويسأل البعض عن الأخلاق وصلة الأرحام فنقول يا حسرتا. أي ثبات يريده من لا يكون في يومه في ذمة الله، من لا يتمنى أن يكون في ذمة الله، في ذمة الله وهو يصلي الفجر جماعة، وهو يتذكر قول النبي عليه الصلاة والسلام: من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله، في ذمة الله طوال يومه، أي في حفظ الله، في حفظ الله. يقول أهل العلم أي أنه إذا مات من يومه ذاك دخل الجنة. فلا إله إلا الله. يا عبد الله اغتنم هذه اللحظات، وتصور يا أخي، تصور أهل القبور وهم الآن في ظلمتها،
تصورهم وهم في كربتها وهم في ضيقها ولحودها يتمنون تسبيحة واحدة. وإن إلى ما صار إليه هؤلاء لصائرون. إنك ميت وإنهم ميتون. كم والله من أناس على الأسرة البيضاء يتمنون العافية ليكونوا على طاعة الله. فاحرص يا عبد الله، احرص على أن لا تجنح مع الشيطان، احرص على أن تكون بقرب الرحمن. بل اجعل الله في قلبك، اجعل لله هيبة في قلبك، اجعل لله قيمة وخشية ومراقبة. من اتقى الله قربه الله، من اتقى الله قربه الله وأدناه وأحبه ووفقه لكل خير. العبد إذا لجأ إلى الله صادقا مع ربه فتحت له أبواب السماوات. كلما اشتدت الفتن عليك الفرار من الله إلى الله. يا رب لجأت إليك، يا رب فررت إليك. رددها وأنت على يقين أن الله معك، وأن الله يقبلك، وأن الله يعفو عنك. ترجوه وتدعوه وتنطرح بين يديه لثبات على طاعته ولحسن خاتمة تفوز بها. تشتري رحمة الله بكل عمل يقربك إلى الله. الموفق يا عباد الله، الموفق هو الذي لا يمكن أن يقدم على أمر الله شيء، الذي لا يقدم على أمر الله شيء. والله ما طابت الحياة إلا بالقرب من الله، والله ما تطيب بشيء سواه. الحياة الهنيئة عباد الله تكون بالقرب من الله، الحياة السعيدة عباد الله تكون بالقرب من الله. تذكر أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، أن تقول نفس يا حسرتاه وما أعظم الحسرة إذا خرج العبد من الدنيا صفر اليدين من رحمة الله. ما أعظمها والله من خسارة. يوم يطبع الله على القلوب فتموت على معصية الله. ما أعظمها والله من خسارة. وتناديك التوبة في كل وقت وفي كل آن فتتردد وتسوف وتفرط في جنب الله. ثم إذا غرغرت الروح وجاءت سكرات الموت قلت يا حسرتاه، فتموت على معصية الله وتنصرف عن رضوان الله. الله الله يا عبد الله، الله الله يا أخي، الله الله يا أخيتي، كونوا بقرب الرحمن. الله الله بالفرائض بدءا بصلاة الفجر. تارك الصلاة محارب لمنهج الله، تارك الصلاة مغضوب عليه في السماء مغضوب عليه في الأرض. تارك الصلاة لا يؤكل ولا يشارب ولا يصدق ولا يغسل إذا مات ولا يقبر في مقابر المسلمين والعياذ بالله. الله الله بالصلاة. الصلاة هي الفلاح، الصلاة هي النجاة، الصلاة هي النجاة، هي الفوز بالجنان وهي القرب من الرحمن. الله الله قبل الممات يا عبد الله. أسعد الناس وأقرب الناس من اتقى الله، أسعد الناس وأقرب الناس من اتقى الله وقال قولا سديدا. أسعد الناس وأقرب الناس إلى الله من حفظ جوارحه ولسانه، من كان همه مع بداية كل يوم كيف أرضي الله. هذا هو همه وهذا هو ديدنه، كيف أرضي الله. أسعد الناس من أكثر من ذكر الله، من لا يزال لسانه رطب بذكر الله. أسعد الناس من وفقه الله لتلاوة كلامه. أسعد الناس من تقرب إلى الله بأعظم ما يتقرب العبد من ربه. يقول خباب بن الأرت رضي الله عنه وأرضاه: تقرب إلى الله ما استطعت واعلم أنك لن تتقرب إليه بشيء أحب إليه من كلامه. كلام الله الجد للهزل والقول الحق الفصل، كلام رب العالمين وموعظة إله الأولين والآخرين. كلام الله الذي سمعته الجن فآمنت وصدقت وأقرت وقالت إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. كلام الله من لم يتعظ بمواعظ الله لن يتعظ بأي موعظة، ومن لم يلن قلبه لكلام الله لن يلن قلبه لكلام الناس. كم سمعنا من المحاضرات، كم سمعنا من المواعظ والخطب، لكن والله ثم إنه والله إذا أقبلت على كلام الله، إذا لان القلب من آيات الله ومن كلام الله، فاعلم أن الله عز وجل سيحرك هذه القلوب لطاعة علام الغيوب. فاعلم أن الله عز وجل سيوفقك لتكون بقربه وتكون أسعد الناس. أسعد الناس من أقبل على كلام الله، أسعد الناس من كان همه الكلمة الطيبة، أسعد الناس من كان همه الإصلاح بين الناس. فيحبك الله جل جلاله إذا أحبك الله، إذا كنت واصلا للرحم بارا لوالديك أحياء وأمواتا تكون بقرب الله.
تكون بقرب الرحمن بطاعاتك وقرباتك، تكون بقرب الرحمن بعيدا عن المعاصي والشهوات، تكون بقرب الرحمن إذا كنت ممن يشتري رحمة الله. البر لا ينقطع بعد الموت، البر حتى ليس في الحياة. تكون بارا لوالديك، تكون بارا لهم في خدمتهما، تتلذذ معهما وتتلذذ في خدمتهما إذا كانوا أحياء، وتبرهما بعد موتهما. فبعد موت الوالدين يكون أعظم البر، بل يكون الصدق في البر. فقد يكون البر وهم أحياء مجاملة أو حياء، أو يكونوا وهم بين يديك. لكن إذا كانوا إذا فقدتهم وأصبحوا أموات وأصبحوا في القبور، أصبح البر هو الصدق، وهو الذي يعلمه الله عز وجل منك، سر بينك وبين الله عز وجل. تتذكر والدك بعد موته، تتذكر والدتك بعد موتها، تتذكر شدة حاجة الوالدين للبر بعد الممات، حاجة الدعاء، حاجة الصدقة، حاجة الرحمة من الله. والله كم من أب في ظلمة قبره نور الله قبره بدعوات أولاده له، وكم من أم في ظلمة قبرها نور الله قبرها بدعاء بناتها وأبنائها لها. فإذا قلت اللهم افسح لوالدي في قبره وارحمه برحمتك، وافسح لوالدتي في قبرها، فأدخلت السرور عليهما. الوالدان أحوج ما يكونان إليك بعد الممات. لا تنسى أما طالما ربت وأحسنت، ولا تنسى أبا طالما رباك وطالما أدبك وطالما أحسن إليك وطالما خاف عليك وطالما أرشدك واعتنى بك. مهما قسى الوالدان فالله وحده يعلم مقدار حبهما لك، فاجتهد صدق الاجتهاد وأن تكون بارا لهما، وأن لا تنساهما. الصدقات الخفية تتصدق عنهما، يأتيك ولدك، تأتيك زوجتك، تضع الطعام بين يديك ويقدمونه لك، فيوضع الطعام بين يديك، فتتذكر أمك وهي تقدم لك طعامك، وهي تلح عليك أن تأكل، وهي طالما أرضعتك من دمها وطالما أرضعتك بلبنها، فيهون عليك هذا الطعام لتخرج إلى الفقراء وتخرج لكل محتاج لتتصدق عن والديك. تتذكر الوالد في إحسانه، ولربما خرج الوالد من الدنيا وجعل لك مالا ولم يدعك فقيرا معدوما، فتتصدق وتكفكف بماله دموع اليتامى، تجعل لك دعوات في قيامك في سجودك. فإن حفظت هذا العهد بارك الله لك وحفظ لك مالك وولدك، فتتقرب إلى الله بهذه الدنيا التي طالما أحسن بها إليك، تتقرب إلى الله للوالدين بهذه الدنيا التي طالما أغناك وأحسن بها إليك. اعلم يا عبد الله، اعلم أنه عظيم عند الله أن توفق للبر، أن توفق لبر والديك بعد مماتهما. هذا هو أصدق البر. تزور والدك في قبره، أبلغ في التأثر. تتذكر والدك، تتذكر ذلك الجسد الذي شقي وتعب من أجلك، وتتذكر هذه الأم الحنون التي طالما ربت وبكت من أجلك. تتذكر والدك كان حيا بين عينيك طالما نظرت إليه، وطالما هش وبش. هذا يزيدك إيمانا ويقينا. تسأل الله لهما أن يزحزحهما عن النار وأن يدخلهما الجنة. ما أسعدك والله إذا استجاب الله لك، ما أسعدك والله في دنياك إذا استجاب الله لك وأدخل والديك الجنة بدعواتك. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. لا تدري وهما في قبريهما ما حالهما، قد تصادف عذاب يعذبون به، فبدعواتك يخفف الله عنهما، فتضرع إلى الله رب ارحمهما، وتنطرح بين يدي الله رب ارحمهما، رب اعف عنهما. فكم يرحمهما الله بدعواتك، وكم يرحمك الله ببرك ودعواتك. لا يزال البار في بره تفتح له أبواب الرحمة، لا يزال البار في بره تفتح له أبواب الرحمة. فتجد الاستغفار لهما ولا تنساهما، تجد في الاستغفار والدعاء لهما ولا تنساهما.
وهنا أنبه من تقصير في البر من كثير من الناس، فيقصر بعد ممات والده أو والدته، يقصر مع أخته بعد موت أبيها. والله كم تتصل علينا من الأخوات وهي تردد: إخوتي بعد موت والدي تركوني وهجروني. يقصر بعضهم مع أخته بعد موت أبيها، فقد تكون طيلة العام الأخت وقد تنصرف أنت مع أولادك وزوجك، وأختك طيلة العام لا تتصل عليك، وربما لم تتزوج، وربما ليس عندها محرم غيرك أنت، فتطلبك يوما من الأيام. قد تحتاج علاج، تحتاج شيء، فربما يوبخها هذا الرجل، هذا أخوها يوبخها، وربما شق عليها، وربما أذاها، وإذا حضر ضيق عليها، خاصة إذا كانت مطلقة تحتاج أخيها، ولربما أخذها معه في سيارته وسبها أمام أولادها. أين البر؟ أين الرحم؟ أين الرحمة؟ الأخت تحتاج والله إلى أخيها، ليس لها إلا الله ثم أخيها. إذا اتصلت عليك أختك اعلم أن لحمة الأخت عزيزة، أن لحمة الأخت عزيزة، وأنها إذا اتصلت عليك فاعلم أنها تعزك قبل أن تحتاج إليك، تريدك بدمها، تريدك بالرحم الذي جعله الله بينك وبينها، تريدك بالرحم. والله لو كانت أمك في حياتها لرأيت دموعها لأخيتك، والله لو كان والدك في حياته لما ترك أخيتك، لرأيته باع الدنيا من أجل أن يرضيها. هذا وصل، هذا رحم، هذه رحم عظيمة عند الله. تذكر نداء الله للرحم: فمن وصلني وصلته، هكذا يقولها الله، هكذا يقولها: فمن وصلني وصلته، ومن قطعني قطعته. فلا إله إلا الله. والله إن في البيوت أسرار نسمعها هنا وهناك. الرحم قطعت يا إخوان، الرحم قطعت، إلا من رحم الله. أصبحنا نردد على الناس وندعوهم في خطبنا ومحاضراتنا، ندعوهم لرحم الأخت وندعوهم لرحم الإخوان. كيف ندعوهم لرحم الأعمام والخوال وهم قد هجروا الإخوة والأخوات؟ كيف نتكلم عن العم والخال وبقية الأرحام؟ أصبحت الأخت تخرج إلى الشارع لسيارات الأجرة. قد تكون أختك بمكانة أمك، أكبر منك، عانت من أجلك وكابدت الحياة لك ولأطفالك. فيا حسرتها والله إذا دعت عليك وهي مظلومة، دعت عليك بأنك هجرتها، والله ستجد غب ذلك الهجر. والله لا تعرف مقدار الرحمة لك من الله، والله لا تعرف مقدار الرحمة لك من الله إذا زرتها ومسحت على رأس أطفالها وأدخلت السرور عليها. ما أقسى هذه القلوب وهي لا تضع للرحمة فيها مكان، ولا تضع للرحم والتراحم فيها مكان. الله الله عباد الله، نحن وإياكم في هذه الدنيا وإن كنا نصلي الفروض وإن كنا نقوم بالنوافل، لكننا والله بحاجة إلى رحمة من الله، بحاجة إلى أن نكون ممن يختصهم الله برحمته، والله يختص برحمته من يشاء. بحاجة إلى أن يكتبنا الله عز وجل من الرحماء الذين يختارهم لرحمته والذين يؤهلهم لرحمته. يسأل عليه الصلاة والسلام عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فيقول: تقوى الله وحسن الخلق. وأولى الناس بحسن الخلق، أولى الناس، أقرب الناس إليك، أولى الناس بحسن الخلق هم رحمك. فالله الله. تقول إحدى الأخوات، تقول: لقد عانيت مع إخواني بعد أن توفى والداي، بعد أن توفى والدي ووالدتي. أصبحت أرفض من يتقدم إلي من الخطاب من أجل أن أهتم بإخواني، وهم 3 حتى تزوج أحدهم، وكنت معلمة أصرف عليهم من راتبي. زوجت واحدا، ثم بعد سنة ثانية تزوج الثاني، ومكثت مع الثالث أراعيه وأحافظ عليه من شلل الفساد، لكنه ابتلي بتلك الشلل وابتلي بإدمان المخدرات حتى أدخل السجن بدين قرابة 80,000. تقول: والله كنت أدفع وأسدد دينه من راتبي، كنت أزوره وأقصد من راتبي لأسدد دينه حتى خرج. فلما خرج وبقي معي في بيت والدي، فلما تزوج وأنفقت عليه لزواجه، والله الذي لا إله غيره، جاء بزوجته. تمر السنوات
حتى بدأت زوجته تقسو علي، حتى هجرني، وحتى وضعني في الدار، في دار المسنين، وضعوني في الدار. والله بقيت في الدار 5 سنوات، لم يفكروا بالزيارة والاتصال. أريد أن تقول والله وهي تبكي، أريد أن أبقى في دار المسنين، لكنني أريدهم أن يزوروني، لا أريد بيوتهم، ولا أريد أن أدخل بيوتهم، لكنني أريد فقط زيارتهم برا بوالدي ووالدتي. فيا حسرتا على قلوب لم تعرف لذة الحياة بالبر والرحم، يا حسرتا على أولئك الذين هجروا، وأولئك الذين ابتعدوا، وأولئك الذين للرحم قطعوا. كم من أناس، والله كم من أناس، فضلا عن أخواتهم، كم من أناس بيننا نسوا بل تناسوا أمهاتهم. أم حنون حقها كبير، من كانت أمه حية فليدركها قبل أن تموت. إلزم رجلها فثم الجنة. تذكر هذا الحديث، تذكر حديث النبي عليه الصلاة والسلام الذي يقول إلزم رجلها فثم الجنة. الله أكبر، والله كلما تأملت في هذا الحديث وجدته حديث عجيب. الله أكبر، ما قال أطعها، قال إلزم غاية الذلة، إلزم غاية الذلة، ثم قال إلزم رجلها فثم الجنة. جنة الله وسلعة الله الغالية عند قدمي والدتك، فما أعظم حقها وما أعظم خدمتها. يرمونها في دار المسنين، يمد يده على أمه، يصرخ في وجهها، يتأفف في خدمتها. يا حسرة على أولئك الذين عقوا وانصرفوا. والله من لم يذق طعم الحياة، من لم يذق طعم الحياة في طاعة والدته، في طاعة ربه، بطاعة والديه، وإلا والله لم يذق طعم الحياة. فلا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أحبتي في الله، نحن وإياكم في هذه الليلة، في هذه المحاضرة، إنما ننبه أن نكون ممن يشتري رحمة الله، يشتري رحمة الله بالرحم، يشتري رحمة الله بصلة الأرحام، يشتري رحمة الله بحقوق الكبار، يشتري رحمة الله بالأخلاق، يشتري رحمة الله أن يتأسى بهدي النبي صلى الله عليه وسلم، يشتري رحمة الله أن يكون بارا لوالديه في حياتهما وبعد مماتهما. يتذكر تلك الأنفس التي كانت معه وهو قد كان أعظم نفس بين أنفاسهم، فيكون بقرب الرحمن، ويشتري رحمة الله عز وجل بالقرب من الله عز وجل، بطاعته، بالصلوات الخمس وبالنوافل، ثم بأخلاقه الحسنة، ثم بصلة رحمه، وهذه وباللسان الذي لا ينقطع من ذكر الله، وبقراءة القرآن. هكذا يجب أن نكون، هكذا يجب أن نغتنم الأوقات، هكذا يجب أن نقضي الأنفاس، أنفاس الليالي والنهار، أنفاس الحياة التي إن لم تكن في طاعة الله وإلا استحوذ علينا الشيطان وصرفنا الشيطان وصرفتنا النفس الأمارة بالسوء. فلا إله إلا الله. أسأل الله يثبتنا وإياكم على طاعته، وأن نكون وإياكم ممن زين الإيمان في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم رب السماوات وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب كل شيء ومليكه، إله الأولين والآخرين. اللهم نسألك في هذه الليلة أن ترحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهما رحمة لا عذاب بعدها أبدا. اللهم اجزهما عنا خير ما جزيت والدا عن ولد. اللهم اجزهما عنا خير ما جزيت والدا عن ولد. اللهم اجعل قبورهما روضة من رياض الجنة يا كريم يا رحمن. اللهم كما رحمتهم في حياتهم ارحمهم في مماتهم وقبورهم. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بصحته وعافيته. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بصحته وعافيته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجزهم عنا خيرا، اللهم اجزهم عنا خيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم أمتنا على لا إله إلا الله. اللهم كلما ازدادت الفتن ثبتنا على طاعتك يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أدم الأمن والإيمان في بلادنا. اجعل بلاد الحرمين آمنة مطمئنة، واصرف عنها كل عدو متربص. اللهم كد من كادنا، اللهم كد من كادنا. اللهم يا من قلت وقولك الحق يمكرون ويمكر الله. اللهم أرنا فيهم مكرك، اللهم أرنا فيهم بأسك، اللهم أرنا فيهم بطشك الذي لا
لا يرد عن القوم المعتدين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم من تربص بالمسلمين في كل مكان فكادهم أو مكر بهم، اللهم أرنا فيه العجائب وزلزله بالمصائب وسلط عليه النوائب. اللهم سلط عليه النوائب. اللهم ارحم إخواننا المضطهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارحم إخواننا المضطهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارحمهم في كل مكان، اللهم ارحمهم في الشام وارحمهم في العراق وكن معهم في اليمن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا الذين يرابطون على الحدود، اللهم كن معهم مأيدا ونصيرا. اللهم سدد رميهم، اللهم اقبل شهداءهم، اللهم اقبل شهداءهم. اللهم أعنهم يا قوي، اللهم قوهم يا قوي. اللهم انصرهم على عدونا وعدوهم، اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بنصرهم. اللهم كن معهم يا حي يا قيوم، اللهم كن معهم مؤيدا ونصيرا. اللهم اكبت عدوهم يا قوي، اللهم اكبت عدونا وعدوهم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم عليك بالفئة الباغية، اللهم عليك بهم التي تستحل الدماء والأموال والأعراض، ومن أعانهم من الكفار والمنافقين، ومن أعانهم من الكفار والمنافقين. لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين. يا قريب يا مجيب دعوناك وتوكلنا عليك فلا ترحمنا يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك على ضمي البيت يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد يا خيمة أبها يا سحاب المدايد، يا حي همالك على ضمي البيت يا خيمة أبها.